ها بنتي ها دايلة هذيك الحبوبة سميها لي، والله قال راح اسم بالي، هذيك اللي راك متبعبصوا فيها ياسر، وش اسمها؟ وشني فيسبوك؟ انت مش فيسكوك، هذيك l'application تقدر تشاشي فيها على كل شيء. قصدك جوجل. يعطيك الصحة يا جوجل، سقسي لي تربح يقولوا لي الدواء تاع المعدة وشني، راه خلقتني بالسطر. خلاص ابوي اليوم تأكدت بلي الزهر ما عنديش خلاص. واش بيك ثاني؟ اليوم الصباح نوض لما نروحش نافيكي شوية زماني، نروح ال bureau بانداف. ال bureau مونداف مش ال bureau بانداف يا الحابس. ايوا الحاجة نمسكي، راك تشوف بعينك ابا يهدرها قدامك. بلع عليها فمك تقع مسكش من فوق ومن تحت وتهدر. ايا برخة ما تطير. يا ودي انت خلاص باصت في جدك حصلت معاك. برد لك انت بالسيف، قاعد تسوق وتاكل وتبعر. قاعد تأس فيا قانا بوي تقولي قانا راني ناكل. يا ودي راك فقعني، كون خرجت تاكل وخلاص، يا ودي راك تعري، انا والله ما قلت لك. على بالك من كنت في السنة كنت نطير، راك عارف شنو نطير، نطير مع الطواير. كيفاه كان يطير هذا؟ كان طيارة ولا واش؟ اطلع من هنا هبط من هنا خرج من هنا خرج من هنا، l'essentiel نطير. يا ودي والجاب الجاب يا بوي، وقتكم وقت تاع عافية، قالوا باه تخدم تخدم، والله الانسان خطر تستقر، انت عايش قبل الصنف تاعي وتزيد تتفلسف، مرة من المرات نضربك ضربة نفكك لك الايام. يلا قصة واخا سمعت سي بابا. واش بيك ثانيتي؟ أميرة سليم البرلمانية ذيك. ايه هذيك الزلة واش بيك؟ هذيك اللي كانت مترشح في الانتخابات. هيا وانت واش دخلك؟ واش تعرف في ال politique؟ محسوب انت قد تعرف. يا سيدي كلشي سمار، ما ولات كاينه لا حشمه لا قطر. حنا بكري كنا تشوف في عينيه، تشوف في عينيه برك يفهمك شك تحوس. نتوما هذوك بالمقاس ما يفهمكش. مرقتها بوي. نتوما بكري مش تهضر على بكري. واش بيك ابوي؟ هيا بركة ما تسبهل الواس، تم داصرتني. هيا خلاص عطيني 10 باش نفليكسي. هيا اختي جدي سروالي رابط بقيت chargeur ولا تبع فيا، تبعوا فيا كي جدران وجوه الشر. I'm coming home.